أول ما بلشت الأحداث هون، أول كم مظاهرة، أول كم معارضة، ما نزلت لأنه بصراحة ما كنت مستعدة إنه واجه هالشي مرة تانية. لساتني متوجعة على اللي صار بسوريا وكل الناس اللي ماتت والناس اللي خسرت عيالها وكل هالأشياء، لأنه إحنا بالنهاية للأسف ما قدرنا ننفذ يلي نحن كان بدنا إياه للبلد. بالنهاية الثورة ما نجحت، واللي هلأ أنا عم حاول أتقبل وأتعايش مع هالشي. بس بعد فترة حسيت إني لازم أقوي حالي ولازم خلي الماضي بالماضي، ونزلت. أنا داليا من سوريا، عايشة بلونج بيتش كاليفورنيا. صار لي بأمريكا تقريبا 8-9 سنين من وقت ما بلشت الحرب بسوريا. بشكل عام كعربية سورية اجت على أمريكا بعد أحداث سوريا. وقت بلش تطلع كل هالأمور على الأخبار، على السوشيال ميديا، فيديوهات العنف، صور البوليس برا، صور الرصاص. حسيت بكآبة، حسيت إنه كل شي هربنا منه كعرب أو كسوريين عم يرجع يعيد نفسه. هذا هو الشي اللي نحن اجينا هون لننساه. وبعدين بتحاولي ترجعي للحياة الطبيعية. فلما الحياة الطبيعية هون بتصير بتذكرك بهداك الوقت، كان أول شي صعب. Institutionalized racism and murder by police, and to any way people anywhere are abused, used and brutalized. Nothing less. حاليا اللي عم يصير بأمريكا هو خلافات عنصرية بالمجتمع. الناس كلها زهقت من العنصرية وزهقوا يتعاملوا منها كل يوم كل يوم كل يوم. فأكيد أمريكا هون في قانون أكتر، في انفتاح أكتر، لكن هذا الشيء أبدا ما بينفي إنه لسه في فساد. فوقت بتشوفي عنا ظلم لكبت رأي مواطن، مثل كأنه هون ظلم لمواطن لأنه لونه أسود. In the name of humanity, we refuse to accept a fascist America. حرية التعبير هي من أكبر الحريات اللي عندهم ملتزمين فيها هون، إنه أنا بقدر أقول شو ما بدي. لفترة طويلة كانت أوكي، معك حرية تعبير، فيك تقول شو ما بدك، بس قد ما حكيت ما رح تغير شي. وبالأخير الناس وصلت لمرحلة إنه هذا الشي ما كفاية. والخطوة اللي هلأ عم يعملوها أكتر إنه مو بس أنا فيني أحكي وغير البلد اللي أنا فيها. فلما طلعوا الناس بأمريكا وقالوا إنه هذا الشي مرفوض، مجتمعنا بيرفض إنه البوليس يحط ركبته على ظهر أو رقبة أو رجل حدا. وبالفعل بعد كذا أسبوع طلع قرار ممنوع منعا باتا تحط ركبتك على رقبة أو ظهر أو رجل أي حدا. فحرية التعبير كانت مؤدية لحرية إنك تغيري الحياة اللي أنت عايشة فيها. لما طلعنا تظاهرنا بالبلاد العربية، وكان الجواب قتل وضرب وتعذيب، وناس اضطرت تغير كل حياتها لتهرب من البلد بس لأنه طلعوا طالبوا مطالب بالكلام، عم نعارض بالكلام. ما صار في أي تغيير، بالعكس صار في قمع أكتر. كتير بتمنى إنه نحن كمجتمع عربي نتعلم نسمع من بعض. كتير بتمنى للبلدان العربية إنه يصير صوت المواطن مسموع، إنه نقدر نطلب من الحكومة أشياء بدون ما نتعرض للأذى، بس لأنه طلبنا شيء من حقوق الإنسان، إنك تطلب إنه أنا بدي أتعامل هيك أو أنا بدي أحكي هيك. كتير بتمنى إنه كمجتمع نتعلم نسمع لبعض ونتعلم من تجارب بعض ونحس بأوجاع ومشاكل بعض.